شاء الله. هذا كوكات النخيل، ما شاء الله يا حجمه، مو مبين بالتصوير حجمه ما شاء الله. الله تبارك. وين رايح؟ ايوه. ما شاء الله هذا الطير. الملحوم ما شاء الله. ايوه ايوه ايوه. طعمه ما شاء الله. يلا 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 روحي. ما شاء الله تبارك الله. هذاك مستنكر. شوف تاخذ مكانك. شوفوا حمق في قاعد يخوفه. زينهم يا ناس زين. اخذ الكورة، اكبر منه الكورة. الزاحف راحت الكورة عليك. تعال. ايش بتزين الحين؟ يلا ها. ايوه اكبر منك اخر بس. الخبل العبسي وش عينك؟ عادي كذا تدخل وتزين مخالبك هنا عندي. ها؟ خذ راحك خذ راحك. يلا بوريهم كبر ايدك ما شاء الله. حط ايدك حط ايدك. ما قلت الظن. تونيابك ما شاء الله. وانفقعت الكورة بكل سهولة. شاطر شاطر عليك. فقعتها خذه ما نبيه.